اليوم رحلتنا هي عبارة عن تمرين بشكل درج معروف ومشهور. درج اسعال بالتابع للأنصب أو المسفات. طبعا يعتبر اختبار تحدي، ومع الممارسة أكثر بيصير هذا الدرج أسهل وأسهل. قف السيارة هناك إذا شايفين بالطريق الترابي، سهل، صالون يكفي، ما يحتاج دفع رباعي. ونبدأ المسار بهذا الطريق بداية، وبعدين نمشي صعود لحد ما نحصل المدرجات ونوصل آخر شي للقمة. طبعا المسار يعتبر جيد ومتوسط الصعوبة للناس اللي عندهم لياقة ومتعودين على المشي الجبلي. أما الأشخاص اللي شوي ظروفهم ما تسمح إنه يطلعوا هايكينج أو مشي جبلي فبيشوفونه صعب. وهيك بلشنا نوصل لبداية الدرج. هذه هي بداية الدرج. طبعا جزء منه متخرب بالأمطار، لذلك كل هالمسافة اللي قطعناها صعود من عند الطريق هنيك تقريبا 1 كيلو. هذا كان عبارة عن تمهيد لنوصل ونبلش هذا الدرج طويل. يعني الآن ابتدأ المشوار. بسم الله. هاي تقريبا خلصنا ربع الدرج، ماشي متواصل. هاي قمة الرادار بلشت تبين علينا، يعني باقي تقريبا 800 درجة ونوصل. خلصنا نص المسافة، الأمور طيبة الحمد لله. أخذنا استراحة 5 دقائق وبعدين نكمل. هيك بنكون هي آخر درجة خلصناها بالمسار، حوالي 1500 درجة انتهينا منه. بنبلش هلا الطريق الترابي لحد ما نصل لقمة الرادار شايفينها قدامكم. هذا هو الرادار، محطة البث في قمة جبل خوني. يا سلام، الجو جميل والإطلالة رائعة.